ورجعنا لكم تاني ومساء السعادة على مشاهدي قناة بروفيشنالز. ما تنساش تعمل سبسكرايب في القناة وكمان فعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد مننا وتستفيد بالشروحات الخاصة للمشتركين في القناة. هنكمل مع بعض الحلقة التانية من برنامج اوداسيتي. وبرنامج اوداسيتي زي ما احنا قلنا برنامج العمل المونتاج وتسجيل الأصوات، اللي ممكن من خلاله اعمل مؤثرات صوتية، اركب صوتين فوق بعض، ادخل كذا مقطع صوتي على بعض، ادخل كذا صوت مختلفين، اعمل بيه قصة كرتونية ورا بعضها. النهاردة هنعمل المؤثرات ازاي، هنعمل اكسبورت الملف ازاي، حاجات مهمة جدا. تابعونا ان شاء الله. البرنامج سهل جدا وبسيط، بس اهم حاجة انك لازم تجرب. يعني ما ينفعش انك انت تتفرج عملي بس، لا، عملي اتفرج على جزء من الحلقة واروح على الكمبيوتر اعمل سيت اب للبرنامج وابتدي اشتغل عليه، عشان المعلومة بدل ما تبقى معلومة عادية تبقى سكيلز، بقى مهارة قدرت اشتغل على البرنامج. يلا مع بعض ونبدأ حلقتنا النهاردة. هفتح البرنامج وزي ما اتفقنا في الحلقة اللي فاتت، احنا المرة اللي فاتت سجلنا وعملنا 2 تراك، وعرفتكم ازاي ان احنا ممكن نكمل من تراك لتراك عشان نكمل مقطع صوتي متكامل على بعضه، وازاي نقطع جزء من الصوت. النهاردة بقى هنتعلم ايه هي التأثيرات اللي ممكن احطها على الصوت بتاعي. فهنسجل مقطع صوتي. هنبتدي نقول: اهلا ومرحبا بكم طلابي الاعزاء، طلاب الصف الاول الثانوي. تعالوا بقى، احنا دلوقتي سجلنا الصوت اهو، هنشغله. اهلا ومرحبا بكم طلابي الاعزاء، طلاب الصف الاول. اهلا ومرحبا بكم. بعد ما شغلنا المقطع الصوتي وسجلناه، نبتدي نعمل حاجة اسمها تأثيرات على المقطع الصوتي ده. في حاجة اسمها effects. اول حاجة، لو انا مثلا بسجل في مكان، والمكان دوت في حواليا دوشة او في حواليا ضوضاء، البرنامج بيديني امكانيات من خلال الافكتس الموجودة فيه ان انا الغي الضوضاء اللي موجودة في الصوت. تعالوا كده نجرب. انا كده حددت المقطع الصوتي، وبعد ما بحدده بروح على افكتس وبروح على حاجة اسمها نويز ريدكشن، وبضغط عليها. وهنا بيبتدي يقول لي انا كده ان انا هبتدي الغي لو في اي ضوضاء عن الصوت موجودة، هبتدي الغيها لك. انا كده بخليها في المتوسط، وابتدي اقول له هو كده مش لاقي ان هو لو لقى عندي في الصوت في حواليا دوشة او حاجة، هيبتدي يقول لي اوكي، هيبتدي يشيلها من هنا. وتعالوا نشغل المقطع الصوتي. اهلا ومرحبا بكم طلاب الاعزاء، طلاب الصف الاول الثانوي. انا زي ما احنا شايفين حاولت اعمل صوت وانا بسجل صوت خارجي. عملت تكة كده على اساس ان احنا نتعلم دلوقتي ازاي انا لو عامل صوت وفي ضوضاء حواليا، ازاي ان امكانيات البرنامج الجميلة في منها افكت بيشيل الضوضاء اللي حوالين الصوت. تعالوا كده نجرب. انا دلوقتي هحدد، او بلاش احدد، انا دلوقتي على المقطع الصوتي ده، وبروح على حاجة اسمها افكت، وبنزل على حاجة اسمها نويز ريدكشن. بص هنا بيقول لي ايه، هنا بيقول لي سيلكت اوديو. يبقى اذا انا لازم اول حاجة قبل ما اعمل اشيل الضوضاء لازم اعمل حاجة اسمها سيلكت دي زي ما قلنا العلامة اللي عاملة زي الواحد دي، بضغط عليها وبنزل لتحت بالماوس، وبضغط على الماوس من تحت وببتدي احدد الجزء اللي انا عايزة اشيل منه الضوضاء. وبعد ما بحدده بروح على الافكت، وباجي اروح على النويز ريدكشن. اول ما بضغط عليها هنا بقى بيقول لي انت النويز اللي موجوده عندك انت هتشيلي منها. هنا ممكن اكبر، اشيل اكتر، اشيل اقل، حسب ظروف التسجيل اللي انت عامله. عايز صوتك يظهر اكتر من الدوشه اللي حواليك بقد ايه. انا بسيبها على الديفولت واقول له اوكي. تعالوا كده بقى لما نشغل المقطع الصوتي.
طبعا هنا هنلاحظ ان انا التكه اللي انا كنت عاملاها من بعيد اثناء التسجيل راحت، ما بقتش موجوده، ودي امكانيه من امكانيات التاثيرات اللي موجوده في البرنامج. الموجوده دي موجوده عشان تعمل حاجه اسمها تنقيه للصوت، تخلي الصوت يطلع بطريقه افضل من اللي انا سجلت بيها. لما بضغط على الافكتس وببتدي اختار من خلاله الباس اند ترابل. اول ما بضغط عليها هنا ببتدي اختار النقاء بتاع الصوت، او ابتدي اشتغل من هنا كده بزود وبقلل. تمام، انا زودت مثلا باي مقدار، وهنا برضو هبتدي ازود او اعمل مخصص، ابتدي اقف عند النقاط دي وابتدي اكتب بايدي، وبعد كده بقول له ابلاي. تعالوا نشغل بقى الصوت. اهلا ومرحبا بكم طلابي الاعزاء، طلاب الصف الاول الثانوي. انت هتحس بالاختلاف بتاع الصوت، ان هو ما بقاش فيه نقاء وبس، ده بقى فيه نقاء، وتحس ان الصوت كأن شغال انت يعني واقف قدام الميكروفون، مفيش حد غيرك في العالم بيتكلم يعني. وفي تأثيرات كتير قوي، في تأثيرات بتعمل صدى صوت، يعني مثلا في حاجة اسمها كومبريسور. باجي هنا للإفكت وبضغط عليها، ودي بتبتدي تديني هنا الامكانيه انها تعمل لي زي صدى صوت. انا طبعا انت ممكن هنا بتقلل او بتزود زي ما انت عايز برضو الارقام بتاعتك، يعني ممكن هنا ازود ممكن اقلل زي ما انا عايز بالظبط، وبعدين اقول له اوكي. تعالوا كده حتى نحس ان شكل الصوت اختلف. طب تعالوا نشغل. مرحبا بكم طلابي الاعزاء، طلاب الصف الاول الثانوي. يبقى كده ابتدى عمل لي زي صدى صوت. وفي حاجات بتردد الصوت، زي مثلا الافكت بتاع الايكو دوت، يبتدي يردد لي الصوت بتاعي. هنا اقول له اوكي مثلا، بص كده ايه اللي هيحصل. اهلا ومرحبا بكم طلابي الاعزاء، طلاب الصف الاول الثانوي. ودي بيستخدموها لما بيجوا قراءة القرآن، في حاجات بتحس ان هي زي ما تكون بيردد وحد بيقول وراه، او بيعمل الصوت مرتين. ودي طبعا ميزات جميلة جدا. انا عايزاكم يا ولاد تقعدوا تجربوا الافكتس الموجودة، فيها حاجات رائعة جدا. طبعا انا مش هقدر الم كل الدنيا اللي موجودة في القائمة، حاجات كتيرة وجميلة. فانت دايما اقعد اعمل صوت واقعد جرب الافكتس عليه، دي هتبقى موجودة واحلى من الحاجات اللي انتم ممكن تعملوها بطريقه الموبايل بطريقه عاديه. لا، ده الامكانيات دي اكتر، وهشتغل من على الكمبيوتر وهعمل بيها برامج جميله جدا. وانت ممكن تستخدم دوت في تسجيل مثلا معالم السياحيه على مصر، وتبتدي تدرجها في المشروع بتاعك وتستخدمها في اي شيء. تعالوا بقى نتعلم دلوقتي حاجه جديده وجميله، وهي ازاي ان احنا هندرج صوت او هندرج موسيقى وهندخل عليها الصوت بتاعنا، سواء بقى دخلت صوت كلام، صوت اغنية، غنيت، عملت اي حاجة. انا اعلمك ازاي تدرج الاتنين مع بعض وتعمل بيهم الامكانية دي. تعالوا دلوقتي نتعلم. لو انا دلوقتي عندي صوت، والصوت دوت او موسيقى معينة وانا عايز اركب عليها الصوت بتاعي، زي مثلا انا بقول قصيدة او بلقي قصيدة شعرية، وعايز القصيدة ديت يكون ورايا موسيقى شغالة هادية وانا بتكلم، او ممكن اكون مثلا خدت اغنية وهبتدي اغني عليها كأن انا اللي بغني، خدت الموسيقى بتاعتها. ايا كان اللي انت هتستخدمه فيه، فتعالى نتعلم الطريقة. ان انا اول حاجة ببتدي اجيب الموسيقى اللي انا هبتدي اشتغل عليها. انا لو ضغطت على قائمة فايل، في ناس بتغلط وتكتب وتعمل اوبن. لو انا في بروجكت معين وشغال وعملت عليه شغل وهضيف ليه، غلط انك تعمل اوبن. لو عملت اوبن دي معناها ان انا بفتح بروجكت تاني بجيب فيه الموسيقى اللي انا عايزها. لكن انا بضغط على حاجة اسمها امبورت وبقول امبورت اوديو، وببتدي اشوف المكان اللي محطوط فيه الاوديو بتاعي وببتدي اجيبه منه واضغط اوبن. بيبتدي هو يحمل لي المقطع اللي انا هجيبه موجود عندي على يبتدي يجيبه لي على البروجكت زي ما احنا شايفين. تعالوا كده، انا لما شغلت المقطع الصوتي
لقيت ان الصوت بتاعه عالي، يعني انا ممكن كده صوت الموسيقى يطغى على صوتي انا مثلا وانا بتكلم. فلا انا، طب انا اوطي صوت الموسيقى ازاي؟ فدي امكانيه من امكانيات البرنامج. تعالى كده في الجنب كده في حاجه اسمها ميوت، وفي حاجه اسمها سولو، وفي حاجه تحت فيها سالب وزائد. الميوت دي لما انا اكون عايزه مثلا عندي مثلا 10 مقاطع شغالين، فانا عايزه اسمع مقطع واحد بس اشوفه شغال ازاي، فبعمل ميوت لكل واحد مثلا مش عايزاه يشتغل، لكل مقطع مش عايزاه، تراك مش عايزاه يشتغل. طيب انا لو عايزه اقلل الصوت بتاع الموسيقى، شايفين ديت كده بضغط عليها وامشي بيها اسحبها ناحيه السالب. تعالوا كده بقى نشغل. بعد ما انا ما عملت ده كده هبتدي اشغل. لو نلاحظ الصوت بتاع الموسيقى يا ولاد ايه؟ قل. طيب تعالوا بقى احنا نسجل دلوقتي الصوت بتاعنا على الموسيقى اللي موجودة دي. طيب عشان اسجل زي ما قلت لك لازم اعمل تراك جديدة، وعشان اعمل تراك جديدة اروح على التراكس واقول له اد نيو واقول له مونو ايه؟ مونو تراك. طيب هسكت على كده؟ طب انا لو كده جيت سجلت هيسجل لي في اخر التراك الاولانيه لانه واقف على الايه؟ لو كان واقف على الاستيريو، لكن هو يعني جاب ساعات بيبقى اول ما بضغطها بيجي على طول على الايه؟ على المونو ريكورد. يبقى انا دلوقتي اهو في استيريو في ايه؟ مونو ريكورد. بعد ما اتاكدت ان انا واقف على التراك اللي المفروض هقول فيه الجمله بتاعتي او هقول فيه الحوار اللي انا هقوله مع الموسيقى، هاجي اضغط على التسجيل. يا حبيبتي يا مصر يا مصر. والله صوته حلو يا جماعه. طيب تعالوا بقى كده نشوف كده اللي احنا سجلناه. تعالوا نجرب. يا حبيبتي يا مصر يا مصر. تمام كده. يبقى انا دلوقتي عملت ايه؟ عملت موسيقى وحطيت عليها الصوت. طيب بفرض انا دلوقتي بقى خلاص خلصت المقاطع الصوتية بتاعتي وعايزة اطلع منتج واحد يبقى على بعضه صوتي بالموسيقى، وعلى اساس ان احنا عايزين دلوقتي ندمج المقطع الصوتي اللي احنا عملناه مع الموسيقى، هنحدد الاول. وزي ما قلت لك التحديد لازم يكون واقف على العلامة بتاعت الواحد دي كده، وبعد كده بضغط عليها كليك شمال وافضل اسحب. بص ما بسحب لتحت واسحب بقى دلوقتي على المقطعين واحدد لغاية اخر المقطع. وانس ان انا عملت كده ببتدي بقى ايه؟ اجي اقول له تراكس واقول له ميكس يعني ادمج لي. هنا بقى في كذا شكل ممكن يدمج من خلالهم. ممكن يدمج في شكل ستيريو، يعني كأن هتلاقي كأن طبقتين بس مدموجين في بعض، يا اما ميكس ارندر يعني يخلوهم الاتنين واحد ما يبقاش فيه طبقتين، يا اما ميكس ارندر في النيو تراك يعني تخلي الاتنين تراك موجودين وتحط تعمل تراك تالت. طيب تعالوا بقى احنا مثلا ايه؟ هنعمل ميكس ونقول له ايه؟ حطوا لي ريندر على طول كله كده. عمل لي ايه؟ ستيريو. بصوا كده، بصوا كده ستيريو. هاجي اقول له هنا كده تراك واقول له ميكس واقول له ايه؟ اند ريندر. سوري هنختار الاولانيه. يبقى اقول له ميكس. كده اصبح ايه؟ اصبح المقطع كله مقطع واحد، وما اجي اشغله هيشتغل الموسيقى مع ايه؟ الصوت. طبعا في حاجات تانية زي ما قلنا التولز، الافكتس، الزوم، ان انا اعمل زوم، اكبر واصغر المقطع. دي من هنا. عايزاكم تستكشفوا يا اولاد بقيه الاجزاء. ممكن اعمل كمان يعني كوبي وبيست، يعني اخد جزء اعمل له كوبي واحطه في لاير تانية او في تراك تانية واشتغل عليه. هنلاقي البرنامج جميل جدا، هتستمتعوا بيه جدا وهتعملوا بيه حاجات كويسه. وفي نهاية الحلقة أتمنى يا رب تكونوا استفدتوا استفادة ولو بسيطة. وزي ما قلنا إن احنا لازم نجرب، علشان البرامج دي كلها محتاجة إن أنا لازم أجرب بطريقة عملية على البرنامج. حاول تجرب تاخد النقاط وتجربها على البرنامج، تعمل له سيت اب عندك على الجهاز.
برنامج الاوداسيتي من البرامج الجميله جدا اللي سهل ان انا اعمل بيها مونتاج للاصوات بطريقه جميله. احط زي ما احنا شفنا، اشيل الضوضاء من على الصوت. الناس اللي هي بتشتغل على الدروس التعليميه وعايزه تعمل صوت نقي وتشيل منه الشوائب، بعد كده تدخل الصوت على مثلا شرائح، تدخلها على فيديوز معينه. الحاجات دي كلها مهمة جدا ان احنا نتعلم ازاي نستخدم الاصوات. واتعلمنا ان شاء الله يكون بشكل جيد باذن الله لو عملنا عملية تدريبية بطريقة عملية على طول بعد ما نسمع الفيديو باذن الله. تمنياتي لكم بمزيد من النجاح والتقدم. كان معاكم الدكتورة حنان عبد القادر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.